طبعا اليوم طلعتنا كانت على دهوك وقررنا ناكل الديك الرومي. هنا بالطريق مشينا. بعد ذلك طبعا انا كنت حيل جوعان، وصيت لي على لفه شاورما قبل ما نصل. بعد ذلك مشينا بالطريق، وصلنا سد دهوك، هاي قبل الديك. شوفوا المكان ايش قد حلو. هنا عمرنا النرجيلة وقعدنا يم السد شوية دخنا. شوفوا المكان ايش قد حلو والاجواء شلون تخبل، يعني تمنينا. هنا وصلنا مطعم ساركان اللي يسوي الديك الرومي. طبعا خصيصا رايحة على دهوك على مود هذا الديك، نشوف شنو هذا الديك. هنا اجت المقبلات اللي هي عبارة عن زلطة وزيتون، هاي الشغلات، كذلك ال soup. هنا هاي الباذنجان انا اكلت منها، حمص بطحين هنا اكلت منها، وكذلك الجاجيك. شوفوا كان طعمه كلش طيب. هذا هنا نزل الديك، شوفوا خطية نايم على صفحة شكله، بس طعمه كان كلش طيب. شوفوا الحبشكلات، الترتيبات. هنا التمن نزل ايضا، فاصوليا. شوفوا اللحم مالته، طبعا طعمه حيل كان طيب صراحة. طبعا هنا اجانا السعر، شوفوا ما ادري 45,000، فما ادري السعر مبالغ به او لا، اهم شيء الطلعة والونسة.